احسن دولة في البحر الابيض المتوسط، عندها الثلاجة نتاعها ما فيهاش شيء جاي من الخارج، مصنوعة بولادها وبالمواد تاع الجزائر، وراها تتباع مطلوبه. دروك التلفزيون نفس الشيء. الدولة الوحيدة في العالم، رغم الشيء اللي يقولوه، احنا الدولة الوحيدة اللي تعافر مع الخبز قدام تجي تعافر معايا. اليوم رانا في مشكل، يعني احنا عندنا علاقات طيبة جدا مع الشعوب، حتى اذا كان في بعض الاحيان بعض الانقلابيين ما نتفاهموش معاهم. راه كما يقول لك، اللي تظنوا موسى تلقاه فرعون. هذه خذوا حذركم، لان البلاد راها رافعه راسها. شكون كان دايها فينا؟ هضر ولا قعد. الجزائر وما ادراك من الجزائر، 90% نتاع اميين.